ما يبين. يابا شباب، السلام عليكم. طبعا شيء اكيد تتذكرون حيدر ايش قال لي، تتذكرون قال ما خاف وصفتك وحطك بجيبي. شوفوا وين جبت اني، شوفوا اللي صفطني وحطه بجيبي، والحسين جبته بمكان ما اعرف دخيلك ربي. شوف الصخور وهاي البيوت، شوف هذا وانا حيدر هاي جاي يدخن زعم مرتاح مو اليوم. والحسين هذا المكان دخيلك ربي يجوز يطلع جني. شوف اسمع، اسمع الاصوات، اسمع اسمع. حيدر انا بديت اخاف. جينا طبعا بالجارجر، ها شوفوا جبنا الجارجر وجينا. هاي مسحين النهر شنو؟ دخيلك ربي شنو؟ معدلين. حيدر جينا بلبليه. من اطلع يا اخي هسه راح نصدق. حتى يودينا على البجلي جينا من هناك من الجهة. طبعا شوفوا انتم، شوفوا رايكم شنو الموضوع هذا. طبعا هذا البيت مسكون. راح اجيب علي هذا حيدر، هذا حيدر وياي هسه بالسيارة بصفة باصواته ترى. شوفوا حتى عم امشي، عم لا اصرف انا امشي. البيت مسكون، شوفوا خاف تقولون. اطلع من هنا ويا البزل ايش بيك؟ تو رحت علاوي البيت من هنا لف ويا البزل ايش بيك؟ اطلع لف. وين البزل؟ وانا كنت اشوف ويا هناك ويا البزل من هنا. البزل اي هذا البزل ايش بيك؟ الشارع على كيفك امشي. البيوت المسكونه اليوم حيدر، امشي على كيفك. محمد لا تنزل، دير بالك. محمد لا تنزل. انا عم هيلك. سمعت الصوت ولا ما سمعته؟ انا قلت لك شفت هاي السالفة. اخوي عامر اركب الخطر الله لا.